السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم في قناة لا بورس ماروكان. اليوم إن شاء الله غادي نديرو فيديو غنتكلمو على البروغرام ولا اللوجيسيال اللي تنديرو باش نديرو الاناليز تكنيك. كيفاش تبداو الاناليز تكنيك كوم ديبيتون من الاول دو ا زد، من الزيرو كما تنقولوا. باقي ما كنعرفوا والو، بغينا نتعلموا كيفاش نديروا الاناليز تكنيك، اشنا هما البروغرام اللي كنستعملوا في لو سيت investin.com تريدين فيو. وغادي نشرح لكم دو ا زد كيفاش ديروا لو سيت اب او كومبلي ديال الجرافيك باش يمكن لكم تبداو ديروا الاناليز تكنيك انتم راسكم. يعني اكزاكتومون غنشرح لكم كيف كنعمل انا دو ا زد لي غرافيك اللي تندير انا. اكزاكتومون غادي نديرهم من الالف الى الياء كما تيقولوا، دو ا زد بالتفصيل، بطريقه سهله مبسطه يمكن اي انسان اللي غير مبتدئ انه يفهمها ويبدا بها. دونك هذا لو ديبي، يعني كيفاش نبداو من الاول، يعني من زيرو، ما كنعرفوا والو. اول مره غنخدموا هذا اللوجيسيال هذا لو سيت هذا وغادي نديرو دي غرافيك. اوكي، دونك غادي نمشيو. اول حاجه خصنا نمشيو لو سيت ديال هاد لو سيت investin.com. دونك نمشيو ديريكتومون لادريس برينسيبال، غادي نرجعوا ليها. بالفرنساويه كاين investin.com بادي بي اف ار. اوكي، دونك كيما تنشوفوا هنا لي لونغ يمكن لينا نبدلو لي لونغ كومون فو في لو سيت investin.com، بالعربيه، بالانجلي، بالفرنسي، اسبانيول. اللغه اللي كان نتقنوها مزيان هي اللي كنستعملوها. انا شخصيا تنستعملها بالانجليش يو اس اي دوبي دي زاني. دونك يعني متعود كنستعملها بالانجليزيه. دابا غنديرها بالفرنسي لان الغالبيه ديالنا حنا مغاربه تنتقنوا الفرنساويه اكثر من الانجليزيه. دونك غادي نمشيو. اول حاجه غندرنا مشيت ديجا درت بالفرنسي فرنش. دونك هي هذه اللي كاينه، تعطيك الرايه ديال فرنسا اكوتي. الا بغينا نديرو بالعربيه كنا سهل علينا بالعربيه، فحنا يمكننا نديروها بالعربيه ايسي. ولا الانجليزيه، كاين انواع ديال الانجليزيه ديال الانجليزيه ديال الامريكان، كندا، استراليا. كل دوله عندها الانجليزيه ديالها شويه مختلفه. اوكي، اول حاجه مهم باش يمكن نديرو الاناليز تكنيك في investin.com، خصنا نكونوا درنا ان كونت بحال اللي غندير انا هنايا. سان كونت غراتوي با بايون. كاينين غراتوي فيه الديفو اللي فيه هو هادشي اللي تنشوفو لي بيبليسيتي وهادشي. اوكي، الا بغينا نحيدو لي بيبليسيتي يمكن لينا نشريو ان ابونمون مونسيال. كل شهر نخلصو واحد، مغابيل با شحال لو بري، مي انا شخصيا ما تنحتاجش لا فيرسيون بايونت، باسكو لا فيرسيون اللي هي غراتويت فابور هذه فيها كلشي اللي محتاجو. اوكي، ما محتاجش نخلص. اوكي، دونك مي الا كان انسان تيديرونجي لا بيبليسيتي تديري الانترنت ديالو بزاف، يقدر يشوف بانه كاينه اون فيرسيون بايونت. كيما تنشوفو هنايا تيقول لي باش تانسكرا في لا فيرسيون بايونت. انا شخصيا تنستعمل لا فيرسيون غراتويت. دونك مهم انه نفتحو ان كونت، ان ابونمون غراتوي، باش يمكن لينا نسوفغارديو فيه كاع دوكشي اللي تنديرو. اي مره ملي نرجعوا مرات اخرى من بعد ان نلقاو لي ميم شوز كنا فيه. دونك الا سوفغاردينا شي غرافيك ديال مع اكزومبل اتصالات المغرب ودرنا فيه الاناليز ديالنا وسوفغاردينا، فالمره الجايه ملي نرجعوا يمكن لينا ناكسيديو على هذاك الغرافيك. كوم اوسي نقدروا ناكسيديو ليه في لا فيرسيون ديال التليفون موبيل، في البورتابل ديالنا. اوكي، ولا الطابليت، ولا كاينه اون فيرسيون. دونك لو ميم كونت نقدروا ناكسيديو به سوا في اورديناتور ولا في التليفون ديالنا ولا الطابليت ديالنا. دونك اول حاجه، دونك انا عندي ديجا لو كونت داخل فيه، درت الفرونسي. كيفاش يمكن لينا نمشيو نشوفو لي غرافيك اللي تنستعملو باش نديرو الاناليز تكنيك؟ كاينين جوج طرق. الطريقه الاولى
او ثلاثه طرق جو ميكسكيوز. الطريقه الاولى نمشيو لهاد لونغلي غرافيك ونختارو غرافيك اون ديريكت. اوكي كنكليكيو عليه et nous amène هاد النافذه هادي ولا هاد الفنيتر هادي في هاد الجرافيك هذا تعطينا الجرافيك باغ ديفو ديال لو سيت. اوكي كيف كتشوفوا هنايا هاد لو جرافيك مكتوب فيه هنا لتحت برومي بار تريدين فيو. سي ان لوجيسيال هو ديال تريدين فيو اللي عاطين ليسونس ديالو لانفستين.com. تريدين فيو بوحدو كاين عنده لو سيت ديالو بوحدو مي مالوروزمون في لو سيت ديالهم ما كاينينش لي دوني ديال لا بورس دو كازابلانكا كاينين سولمون في لو سيت انفستين.com. اوكي دونك كاينه هاد الطريقه هادي او الطريقه الثانيه نمشيو من اوتي نمشيو ل سكرينر او سيليكتور داكسيون كليكو عليه غيعطينا سكون ابل لو سكرينر او لو فلتر اللي نقدر نفلتريو به. بيرسونيلمون انا ديجا داير واحد ديال المغرب مي غادي ناخدو ماروك اكزامبل اي غيخرج لينا على حسب لي كريتير دو شوا اللي درنا هنا توت لي كومباني اللي كاينين في لا بورس دو كازابلانكا اما هنايا سولون هادوك لي كريتير اللي درنا. دونك حنا عندنا لا ليست يمكن لينا سامبلومون كليكيو على واحد من هادوك لي زاكسيون اللي كاينين اي اللوجيسيال غيخرجنا لو سيت غيخرجنا ديك لا باج اللي فيها الجرافيك تكنيك هو هذا. كليكو جرافيك تكنيك بي نديرو بلان ايكران كيخرجنا لهاد لو graphique par défaut par la ligne. Okay? Sur une ligne, donc le prix est représenté sur une ligne. يمكن لينا جيش نجيو هنايا ونبدلو ونديرو داكشي اللي بغينا من بعد. المرحله الثانيه اللي غنوريكم هي كيفاش نديرو لي ريغلاج دو ا زد ديال الجرافيك ديالنا باش يمكن لينا نديرو لاناليز تكنيك. دونك هذا الطريقه الثانيه. الطريقه الثالثه هو انه الا كنا في disons, je m'excuse, je vais juste retourner la page d'accueil. Donc, on a soit un graphique en direct, ou là, j'ai outil sélecteur d'action. On va faire le filtre, on sélectionner une des actions, خرجنا le graphique. Ou là, j'ai directement ici, في le menu هذه اللي تحت هنا, كاين graphique en direct. OK. كيخرجنا عاوتاني حتى في هاد الفنيتر هادي. دونك اول حاجه مهمه نعرفو كيعطينا هاد الجرافيك في ليطا بروت ديالو ما فيه حتى شي سيتاب يعني ما فيش لي زانديكاتور ديالنا ما فيش اوكي هذا هو الديفو اللي كاين في هاد فيرسيون ديال هاد الفيرسيون هادي ديال غراتويت هذا الشيء اللي كاين فيها. دونك اول حاجه غنديرو بلان écran. Ok, on va cacher la liste AD, on n'a pas besoin. Donc, on a un graphique, on a par défaut le CAC 40 de la France, l'indice de la bourse de Paris. On a محتاجين shadow, donc اللي نديرو هنا أي في هاد الفenêtre هادي à gauche en haut. عندنا la place on peut faire des recherches avec les codes, soit YAM لو كود مثلا ديال اتصالات المغرب خصنا نكونوا عارفينه ولا نقدروا نكتبوا اتصالات ماروك تيليكوم il va nous donner si on fait Maroc Télécom il va nous donner Maroc Télécom في باريس ولا في كازابلانكا نختاروا ماروك تيليكوم. هنا كانت في 15 غنختاروا ان جور. دونك ici عطانا ان جرافيك هذا بروت. كيف كنشوفوا في هذا الجرافيك عندنا plusieurs sections. Section à gauche ici, كلشي اللي تيتعلق ب disons les dessins اللي نقدروا نديرو في الجرافيك. ici par exemple ici عندنا هاد لو كيرسور هذا يمكن لينا نبدلو ليه أربعة لي مود سوا كروا سوا ان بوين مثلا نشوفو هنايا سوا ان فلاش exemple comme ça
ou donc là, il y a une gomme. Ok. Ici, on a une menu soit les droits de tendance, les canaux parallèles, des affaires comme ça. Nous utilisons une flèche. Exemple, on a une flèche. Ok. Donc, quand نستعملوهم اللي يحتاجون dessiner des choses sur la. هنا كاينين tout ce qui est Fibonacci, tout ce qui est les fourchettes Andrew, fourchette de chiffres, des affaires comme ça, que c'est rarement qu'on utilise. Personnellement, j'utilise ici seulement le retracement Fibonacci et prolongation de Fibonacci. Ok? Ici, c'est des choses qu'on peut dessiner. Un rectangle, un triangle, une ellipse, un pinceau, toutes les choses qu'on peut marquer ensemble de lignes. Exemple, celui-là, on peut dessiner des lignes comme on veut. Si on veut illustrer, exemple, une tendance haussière, exemple, comme ça. Ok. Donc ici, on peut juste aller exploiter les choses. Le T, il y a des choses qu'on peut faire, des textes, des flèches, des marques, des notes. Donc ça, c'est important. Tout ce qui est des patterns harmoniques que j'utilise de temps en temps, le pattern ABC, le XABCD, les deux que j'utilise seulement ici, c'est ces deux-là. OK. Les positions ici, ça c'est les كنستعمل plusieurs souvent ici هو هادو ديال البلاج de prix. Exemple, بغا نشوف راسي واش نعرف un prix شحال le pourcentage ما بين un point et un point, combien de points. Donc ça c'est un petit peu le reste des choses هذا zoom هادو les autres choses on va les voir tantôt ملي نهضروا على نديروا le setup ديالنا ديال graphique. Donc فوق هنا عندنا les unités de temps. حداهم عندنا le type ديال graphique واش les bougies japonaises, wesh région, wesh les barres, et plus, il y en a encore plusieurs autres ici. Les bougies creuses, il y a des khawin. Donc il y a plusieurs types ici, Mkhalnandiro. Ok. Olandiro droite. Ça fait comme ça. Ok. هنايا عندنا يمكن لنا نديرو les propriétés du graphique يعني نمشيو نبدلو les couleurs ديال les bougies نبدلو les couleurs ديال l'arrière-plan, toutes les choses qu'on peut les changer ici. Ok, ça c'est un peu avancé, on ne va pas les faire maintenant, mais on va le faire après. هاد bouton هادي هنا les indicateurs. Exemple, en cliquant عليها, on peut avoir exponential moving average, moving average exponentiel. On peut, exemple RSI. Donc, tous les indicateurs qu'on ajoute, on a juste à aller les chercher ici, puis les ajouter. On a ajouté une moyenne mobile exponentielle et on a ajouté un RSI. Donc, ça, c'est un exemple. Le bouton AD, qu'est-ce qu'on peut faire? Le bouton AD, souvent, des fois, on peut l'utiliser comme une analyse ou une comparaison. Exemple, l'IAM avec Attijari Wafa Bank. Okay. Donc, je peux ajouter Tijari Wafa Bank sur le même graphique et faire une comparaison entre les deux graphiques, le rendement, la tendance, des affaires comme ça, faut graphique واحد. Donc, le reste, ici, on peut ajouter une alerte. مثلا البري وصل لواحد النيفو ولا شي حاجة, on peut ajouter une alerte. هادو في هاد الجهة. هاد الجهة هادي, ça c'est très très important, je vais vous expliquer c'est quoi. Donc sur l'écran ici, on a plusieurs possibilités. Là, j'ai cliqué ici, sélectionner la disposition. Ici, on a le choix de plusieurs graphiques par écran. Exemple, je veux avoir sur mon écran ici 3 graphiques. Donc, ou là comme ça, ou là comme ça, ou là comme ça, comme je veux. Donc, je peux choisir le type ADA, ou comme je peux choisir, je vais choisir le type comme ça, ou là ADA comme ça, par exemple. Donc, ici, j'ai 3 graphiques pour le même instrument. Qu'est-ce que je pourrais faire? C'est de
Exemple, je veux avoir l'Itisalat al-Maghrib à l'unité de temps jour, à l'unité de temps semaine et l'unité de temps mois sur le même écran. Okay? Sur le même écran ici, je peux lier le symbole à tous les graphiques. Donc, le symbole que j'ai choisi ici, les trois graphiques. Ici, synchroniser le réticule sur tous les graphiques. Ici, lier l'intervalle à tous les graphiques. Non, je ne veux pas lier l'intervalle. Chaque graphique, il a son intervalle, mais lier aussi le... Ok, je veux juste enlever ça aussi. Ok. Donc ici, par exemple, pour chacun des graphiques, je peux, lui, l'avoir en monthly. Ok, par mois. Unité temps mois. Ici, celui-là, Breton Diro weekly. Une semaine, une fois par semaine, et l'autre daily. Donc, quand je fais عندي اتصالات المغرب, je peux voir les trois. Je peux voir les trois unités de temps sur le même écran. Donc, je peux surveiller ça. Donc, ça, c'est utile quand l'insan il veut faire comparaison sur les trois unités de temps. باش يشوف par exemple les tendances, واش les tendances كيتشابهوا ولا لا ما بين daily, le weekly, excusez-moi, et le monthly. Ok. Donc ça c'est important de le faire comme ça si on veut. Si on n'a pas besoin de ça, on fait juste un à l'écran, c'est correct. Donc هذا exemple ديال غادي نمسحوا هاد الشيء اللي عندنا هنايا ونبداو من زيرو si on veut faire maintenant اتصالات المغرب comme ça on veut faire ajouter des moyennes mobiles. Ok. Donc غنمشيو les indicateurs هاد البلاصه هادي indicateur on va marquer moyenne mobile moyenne mobile, comment il marque? Moving average exponential. C'est marqué en anglais quand même, donc ici, on va choisir, on va ajouter 3. Donc, je vais cliquer 3 fois sur header et on a 3 ici. Donc, on a 3 ici. Donc, chacune de ceux-là, on peut la configurer comme on veut. Donc, je vais cliquer sur le symbole de réglage, format. Donc, عندنا input هي l'unité شحال من unité في la moyenne mobile. Donc, نقدروا نخليو 9 ولا نديرو 10 ولا 7 ولا 8 comme on veut. Ok. Donc, appliquer sur le close, la fermeture, décalage 0, le style, نقدروا نبدلو la couleur ديالها نديرو par exemple هاد la couleur هادي. La grandeur نخليوها بغينا نغلظوها ولا نخليوها رقيقة من هنايا. Ok. On dirait OK. Ça fait les deux choses qu'on a besoin. هذا الأولى ساليناها. الثانية c'est la même chose. On va laisser هاد la couleur هادي غنغلظوها شوية. Et l'input ديالها غنديرو فيها 20. OK. Donc حنا تنشوفو عندنا هنا les deux. Et la troisième غنديرو 50. Puis نبدلو ليها la couleur غنديرو une couleur un petit peu noir. OK. Puis غنغلظوها مزيان. نديروها غليظة غلظ من الأخرين parce que c'est comme visuellement c'est plus facile de reconnaître. OK. نديرو comme ça. Donc là on a les trois moyennes mobiles ajoutées à notre graphique. ال10 ال20 وال50. Donc تنشوفوا كيفاش كاينين عندنا هنا. Une chose importante ici نقدروا نشوفوا هاد السامبول هذا ديال العين مونطري كاشي إلا كليكينا عليه كان كاشيو هذاك الموين موبيل. إلا كليكينا une deuxième fois غادي ترجع على موين موبيل. سي لا ميم شوز. دونك ولا نحيدهم بثلاثة ماشي تنمسحوهم مي عاد تندرجوهم ما تيبانوش لينا. اوكي. دونك سا سي امبورطون. دونك هذا درنا لي موين موبيل نخليهم يبانوا لينا باش الجرافيك ديالنا يكون كامل. لوتر انديكاتور اللي غادي نزيدو هو RSI. غادي يمكن لينا نكتبو غير RSI. نكتبو هو the Relative Strength Index. تيخرج par défaut l'indicateur l'unité اللي فيه c'est 14 unités de temps. OK.
دونك هنا تيخرج لتحت هنايا، يمكن لينا نكبرو، يمكن لينا نصغرو كوم اون فو. هاد الفورما هادي ديال الريغلاج هنا يمكن لينا نبدلو بليزيور شوز. نمشيو الانبوت، انبوت نقدرو نبدلو نديرو 10 اكزامبل، انا جو ترافاي بوكو بلوس افيك 10. اي لو ستيل نخليو لا ميم شوز ولا نبدلو لا كولور نديرو اون اوتر كولور. اوكي دونك نديرو اون اوتر كولور، نديرو نوار اكزامبل، يبان لينا تنشوفو لا كولور تتبدل. ولا ان جون ما تيبان شي مي ان بلو. اوكي il est là. اي يمكن لينا نبدلو لي ليميت ici نديرو 80. اوكي هاد لا لين هادي ديال سور اشا و سور فونت، هاد لي سور فونت يمكن لينا نبدلو ليهم لي فالور ايسي. دونك غنخليهم 70 و 30 باغ ديفو كيجيو 70 30، غنخليهم لا ميم شوز، بدلنا غير لا كولور وبدلنا الانبوت ديالو. سي اسي هادشي اللي محتاجين حنايا هو هذا. دونك لانديكاتور ديالنا هنايا يمكن لينا نزيدو اكزامبل ماكدي. اوكي كتبنا ماكدي، عطانا ماكدي، نزيدو ايسي. كيفاش تنشوفو الماكدي حتى هو يمكن لينا نبدلو لي كولور، يمكن لينا نديرو بليزيور شوز فيه. ايسي 12 26 9 لو ستيل هنا يمكن لينا نبدلو لي comment toutes les étapes qu'on veut. histogramme. Donc ça c'est يمكن نبدلو لي كولور، يمكن لينا نبدلو لا grandeur لي lignes, l'épaisseur je veux dire ديالهم. donc tout ça on peut le faire ici. ok donc هادو الطريقه كيفاش نزيدو لي زانديكاتور اللي غنحتاجوهم. دونك حنا هنا درنا 2 زانديكاتور، درنا 3 موين موبيل. et دا comme ça بغينا نزيدو اي autre indicateur exemple Bollinger Bands. ok on a ici on peut les ajouter. هما تزادو هنايا، يمكن لينا نبدلو ليهم لي كولور ديالهم، نديرو بلان شوز لي فالور اوسي. دونك نبدلو لي كولور، نبدلو لي فالور ديال الموين موبيل وديال يعني لي كارت تيب ديال 2 ولا بلوس. اوكي اي يمكن لينا اوسي نغبروه ونرجعوه، نغبروه ونرجعوه كوم اون في افيك لي زوتر انديكاتور. دونك حنا ما محتاجيناش نحيدوها، غادي نغبروها ما نخلوهاش باينه. اوكي ici كنشوفوا واحد لانديكاسيون سور لي بوجي. هنا دي سي لا ديفيدوند، سي ان جورني ولا كانت فيها البايمون ديال لانونس ديال الديفيدوند، بايمون ديال لا ديفيدوند جو دير ماشي لانونس. ici c'est un pattern ديال لي بوجي. اوكي سي ان كونفيغوراسيون مكتوبه ici. دونك حنا دي ما نخدموش هادشي، غادي نحيدهم. باش نحيدوهم نكليكي دروا على الجرافيك بالسوغي ديالي، نكليكي دروا ونجي هنا كاشي لي مارك دو لابا. اوكي جو لي زونليف. دونك ماشي ميبقاوش يدرقوا عليا. دونك حنا دابا درنا الجرافيك ديالنا. واحد الخاصيه مهمه يمكن نستعملوها ici à droite، عندنا هاد لو دو سامبول هادو هنا الفوق. لو بروميير سامبول سيرتو لي ا دروات هو اللي تنستعمل بزاف. هذا بغيت نشوف غير الجرافيك ديالي ولي زوتر شوز اللي كاينين هنايا نخبيهم، ما بغيتهمش يبانو. دونك غير هاد الجرافيك اللي يكون في ليكرون كله. دونك غادي نكليكي ici. اوب اوكي سي سا. دونك لا كنشوفوا هاد لو سامبول ولا بلو، اي حنا شدينا الجرافيك كله في ليكرون كامل، يعني لي زوتر انديكاتور لتحت سون كاشي. اوكي باغي ندير لاناليز ديالي ما بغيتش يكون عندي توت لي زوتر. دونك غادي نديرو عمليه اخرى، غادي ندرقو هاد لي موين موبيل باش ما يبقاوش مديرونجينا في الاناليز ديالنا. دونك كينا قبيله شفنا حاجه مهمه هنايا في هاد لونغلي هذا وهاد لا ليست هادي. عندنا لي لين دو دروات. كي سا سي مهم كيفاش نطراسيو لي لين دروات. غنجيو هنايا نكليكو على لين دو دروات
Et on peut choisir n'importe quelle place où on veut dessiner une ligne de droite. Exemple ici. Ok. Ici, on a tracé une ligne de droite. Le logiciel par défaut يعطينا هاد l'épaisseur هادي وهاد la couleur هادي اللي كاينه. اوكي. كيعطينا هنا الفوق واحد المنيو تتخرج ملي تنكونو مسيليكسيونين هاد لا لين هادي. دونك هنا يمكن لينا نكليكيو كولور نبدلو لا كولور اون فا ميتر كوم سا. يمكن لينا نبدلو ليبيسور هادو هما اللي تنستعملو. يمكن لنا نبدلو لو تيب ديال الخط لا لين واش بوانتي واش متقطعه ولا متكامله يعني كونتيني. اوكي احنا بدلناها كوم سا. اوكي دونك يا دوطر شوز ici نقدر ندرقوها نقدر نمسحوها سي اون فو لا روتيري نمسحوها كومبليتمون ولا نقدروا نكوبيوها. اوكي نكلوني هاد لا لين هادي ونديرو شي وحده اخرى اون باراليل معها لا ميم شوز. اوكي ici configuration on peut بدلو plusieurs choses هادي ما تنستعملوش بزاف دونك نستعملو ديريكتومون داكشي اللي درنا قبيله. دونك هادي première chose. deuxième chose ici اللي كنستعملو بزاف هو هاد لا droite horizontale. Ok, droite horizontale بغينا نتراسيو une ligne de support résistance par exemple ici هاد النيفو هذا كليكو عليه حنا تراسينا une ligne ici. Si on clique une deuxième fois ici, choisit une autre ligne, on a choisi une autre ligne comme ça. Okay. La même chose que les lignes de tendance, les lignes horizontales, كتخرج حتى par défaut هذوك les couleurs ديالها. donc نقدروا نبدلوا la couleur, نبدلوا l'épaisseur نديروها plus épaisse غليظه بزاف et نديروها تقطع بحال هكا. اوكي دونك يمكن لنا نديرو كيف بغينا لي كولور اللي بغينا ليبيسور اللي بغينا والنوع ديال الخط اللي بغينا. يمكن لنا نمسحوها اكزامبل دابا حنا ماركين عليها نمسحوها الا ديسباري. اوكي دونك هذا اللي يمكننا نعملو هنايا. دو شوز كنستعملو ايسي هو هاد لو غايون اوريزونتال. هذا ماشي كيعطيناش ان لين كونتيني في الجرافيك كامل كيعطينا ان لين من الراس البلاصه اللي اختارينا. اكزامبل بغيت نبدا لا لين من هنا. اوكي كيعطينا من هنا. دونك هذا مزيان باش ما نكثروش لي لين في الجرافيك اللي بغينا نديروهم غير تسهلوا في القرايه ديال الجرافيك ديالنا تستعملوا كوم سا. دونك هو لا ميم شوز كولوت مي ماشي كونتيني ماشي كامل على الباج كلها. اوكي دونك كوم سا بدلو لا couleur la même chose que داكشي اللي فينا قبيله et on peut faire la OK comme on veut. OK من بعد نقدروا نمسحوه. l'autre chose ici كاينه une flèche. exemple je veux dessiner une flèche mais la flèche ici نقدر نبدل فيها حتى هي l'épaisseur ديالها la couleur ديالها ندير vert comme je veux la même chose كقبل بحال الاخرين. اوكي et l'autre chose اللي هي مهمه كنستعملو هنا هي كانال باراليل. هادي كنستعملها بزاف pour les canaux de prix. هادي مهمه بزاف خصنا نستعملوها دائما. اوكي غادي نوركو على هادي نختاروها ونديرو واحد الكانال باغازار. نختارو ان كانال باغازار. دونك غناخدو هادي pour dessiner un canal كنختارو 3 points. donc exemple بغينا نكلاسيو un canal ici خصنا نختارو un point A يعني un creux un deuxième creux اللي تابعو mais et un sommet اللي بيناتهم. ok donc exemple ça c'est ضروري là si on veut que notre canal soit parfait. après ça on clique comme ça et on choisit هذاك la ligne اللي درنا هنا الفوق. ok c'est sûr هادي اللي درنا دابا غير par hasard comme ça خرجت comme ça mais on peut choisir n'importe laquelle et on نخرجوها. ok donc هادي la première des choses. نديروها عاوتاني غادي نمسحو هاد لا لين هادي وغادي نعاودو نختارو دائما كليكيو على هادي كانال باراليل. exemple ici ناخدو هاد لو كرو هذا هاد لو سومي هذا وهاد لو كرو هذا on fait un canal. ok et on va venir ici.
دونك اختارينا هذا A B C 3 بوين هما اللي تنديسينيو بهم. دونك هذا هو الكانال ديالنا اللي كاين باغ ديفو تيخرج بهاد لي كولور هادو. حتى هو يمكن لينا نجيو هنايا نجيو لهاد الكونفيغوراسيون اي لو كانال نبدلو ليه لي لين ديالو لا كولور باغ exemple je veux que ça soit هاد لا كولور هادي et je veux que ça soit très épais غلظنا هنا on va le faire comme ça ou là comme ça ou là comme ça. ok donc comme on veut على حسب شنو بغينا حنا. لا لين ميديان ما تتجيش باغ ديفو اون كليكيو عليها غادي تخرج لا لين ميديان. اوكي نحيدوها لا لين ميديان ما كايناش. دونك دائما نديرو لا لين ميديان ونديرو لا ميم كولور بحال اللي درنا هنايا. لاغيير بلون هاد لا كولور هادي اللي كاينه كتجي باغ ديفو كوشي حنا تنديكوشيها جو فو با لافوار. سي جو لا بغيتها تبقى خصني نخليها ونقدر نبدل من هنا لا كولور و لوباسيتي ديالها نبدلها من هنا. سي جوي غير هنايا دونك انا نخليها مي غادي نحيد ان بو لوباسيتي ومن بعد ندير اوكي. اوكي دونك حنا تنشوفو درنا كانال كي فاليد. دايور درنا هاد لي 3 بوين هادو وهاد لو بوين هذا ولا باغ ديفو وقف فيه البري وهود ولا لين ميديان اوسي سا ترافايي لا لين اون با حتى هي خدمات ايسي كوم ان سيبور قبل ما لانونس ديال الديفيدوند الى بيسي ايسي. اوكي دونك عندنا هاد الكانال هذا كيف عملنا دابا درنا الكانال. دونك سي كوم سا كون تراس لي كانو. باش نمسح الكانال كليكي عليه نقدر نمسحو ونقدر ندير نكلوني كوموندي سوا نكليكي في هاد هنايا اولا نكليكي دروا يسي اي جو بو ماركي اكسكوزي موا ماشي في هذاك كليكي دروا على الكانال عندي دوبليكي ولا كوبيي. كون جو في دوبليكي سي نكلونيها. اوكي اوكي يانا اون اوت كوم سا on va la cloner on va la déplacer exemple quand نستعملو souvent كنشوفو هنايا بان وصلنا حدا لداك لو با ديالها وداكشي. اوكي on peut la modifier comme on veut après. اوكي دونك حنا سالينا من هادي. دونك هاد الكانال ديال كانال دو بري هذا مهم كيفاش نرسموه وكيفاش نبدلوه كنستعملوه souvent. il a résumé si on résume ici les lignes de droite horizontale rayon horizontal line flèche puis canal parallèle. هادو هما اللي تنستعملو في هاد المنيو هذا وكنستعملوهم بزاف. ici قبيله درنا بزاف بغينا نرسمو ان ريكتانغل. اوكي on peut le modifier aussi نبدلو ليه لا كولور اللي كاينه فيه نديرو une autre couleur comme on veut on peut le faire ici. اوكي les textes et tout ça. هذا ديال plage de prix exemple بغيت نعرف شحال من هنا حتى لهنا لا ديفيرونس 20% de différence 24 درهم. بغيت نعمل عاوتاني ici une opération position longue exemple بغيت نشري من هنا ونشوف شحال نكالكولي le ratio ديال risk reward risque et profil اللي كاين نقدر ندير سوا في longue سوا في l'inverse. هذه une opération fait de temps en temps la position courte que si je veux faire un short. ok دونك هادو نقدر نديرهم من هاد المنيو هادي. غادي نمسحو هادشي ونهضرو على ليكستونسيون فيبوناتشي كيفاش نزيدوها. كيف لاحظتوا بان هاد الدرس هذا ماشي يعني ساهل شنو تنقولوا نبداو من زيرو مي هادشي تيبغي البراتيك يعني il faut pratiquer faut utiliser هاد لو لوجيسيال بليزيور فوا اون براتيكو فيه مزيان باش يمكن لينا نعقلوا على لي شوز كون فو. اوكي غوتراسمون فيبوناتشي كيفاش نمشيو ليه تنمشيو فين كاينه هاد الفورشيت هادي وكنمشيو نقلبوا على الغوتراسمون فيبوناتشي. دونك ملي كليكينا عليه هو اللي تيبان هو اللي سيليكسيوني. غوتراسمون فيبوناتشي اكزامبل je veux savoir ici à ici un retracement je veux le tracer comme ça.
Ok. Donc là, on a tracé les retracements d'Iana. Normalement, là, tu as affiché les prix et le pourcentage. عندي مشكل مع هنايا في اللابتوب ديالي جو سي با علاش ما تيتافيشاش مي سي اون كليك على هاد منين نسيليكسيونيو هاد الفيبوناشي ونكليكيو يخرج لنا هاد المنيو هادي الصغيره هادي اوكي ونكليكيو على هاد كونفيغوراسيون يخرجنا هنايا نقدروا نبدلو لي كولور نبدلو لي نيفو نحيدو دي نيفو si on veut pas les afficher. Exemple, je veux pas afficher tous ces niveaux là نحيدهم كلهم ونخلي غير les niveaux que je veux نحيد l'arrière plan ما يبقاش les couleurs l'arrière plan et c'est bon. Donc là يبقى عندي غير niveau 0 50% au niveau 100%. Donc et هذا exemple يمكن لي ندير 61 هما اللي بغيت نشوف دابا. Donc comme ça. Donc نشوف les niveaux هنا ici وداكشي تنشوفهم. Donc هذا l'extension Fibonacci pas l'extension, je m'excuse, le retracement Fibonacci. Les prolongations Fibonacci c'est la même chose. كنختاروا au niveau 1 كنختاروا au niveau B طلعنا وكنختاروا un retracement ونشوفوا l'extension اللي من بعد كيفاش. Donc بحال ce qu'on a fait je vais trouver juste كانت عندنا une tendance comme ça puis جات عندنا un retracement comme ça puis on veut voir l'extension فيناش غادي تمشي حتى لاش غادي تمشي. دونك هاد ليكستونسيون هادي بغينا نميزوريوها ونشوفوا اشنو فين وصل البري. كيفاش كنديرو تنجيو باللوتي ديالنا تنبداو من البوان ا لو بوان بي نشدو لو بوان سي هو هاد لو كو ايسي اي ونعبرو كوم سا. دونك اي تنشوفوا لي نيفو ديالنا فين كاينين. اوكي دونك هذا هو لوتي ديال ليكستونسيون فيبوناشي. دونك هادو لي شوز اللي كنحتاجو نستعملوهم اللي كاينين هنايا. الوقت يعني ما تيقدناش باش نهضروا على توت لي شوز اللي كاينين هنايا مي انا عطيت جينيرال لي شوز سامبل اللي تنستعملو جينيرالمون. دونك اللي هو مهم في هادشي هو التطبيق هو انه التدرب يعني الانسان يطبق هذا الشيء اللي شفنا دابا ويطبق هذاك الشيء الاخر اللي ما شفناش يحاول يستعمل ويجرب يشوف لي شوز اللي غينفعوه باش يدير الاناليز تكنيك. حنا خدينا دابا غير المبادئ السهله الاوليه كيفاش نستعملوا تريدين فيو اللي كاين في لو سيت investin.com. دونك ما يمكنش نشوفوا كلشي دابا في هاد 30 دقيقه ولا 35 دقيقه. هادشي ياخذ ساعات وساعات ديال التجارب وديال الشرح. دونك هذا الجزء الاول اللي درنا الى كتاب وكان اسئله وكان لانتيغي ديال الاخوان فيمكن نديروا نوتخ ان شاء الله نتكلموا عاوتاني على امور اخرى اللي كاينه في هذا تريدين فيو. مي الان بور لو مومون نكملوا الدرس بهذه الطريقه هذه. هادشي اللي شفنا دابا يعني نخليوه سهل بوغ لي المبتدئين باش ما نكثروش لي شوز ونرجعوا داكشي تري تري كومبليكي عاوتاني. دونك نتمنى تكون هاد اللي يمكن حاجه اخرى اللي قبل ما نسالي كنت غادي ننساها واللي هي مهمه كيفاش هادشي اللي درتو دابا بغيت نسوفغاردي. اوكي اول حاجه تنجي نشوف هنايا هذه ديال الكلاود هاد السحابه هذه اللي كاينه هنايا فلاش يعني ابلود يعني نسوفغاردي جو فو سوفغاردي هاد نجي جيست نكليكي عليها ايسي ونعطيها سميه يام نديرو فورماسيون نسميوه كوم سا يام فورماسيون. اوكي سوفغاردي باش المره الجايه ان شاء الله من نرجع ندخل البروفيل ديالي ونحل لي غرافيك جو بو الي شيرشي هاد الغرافيك لي سوفغارديت. دونك ايماجين دابا جيت رجعت المره الجايه وبغيت ما عنديش هذا عندي حاجه اخرى on va le fermer. دابا عندنا يام فورماسيون اي on va le fermer ونرجعو نحلوه من بعد. اوكي دونك هذا هو دونك غادي نسدو هذا كوم سا اي on va aller faire autre chose.
va faire Apple. Ok, Apple, la compagnie Apple, on va نشوفوا Apple في الناسداك. Ok, l'action Apple. Ok, mais عندنا حنا هنا بغينا نفتحو ونرجعو هنايا كاين عندنا شارجي لو بلان جرافيك. اوكي، نكليكيو عليه يسي غيعطينا لي جرافيك كلهم اللي كاينين. اوكي، غيعطينا لا ليست اللي كاينه هنا نوركو عليها هي انفورماسيون هي هذه، ويعطينا هي انفورماسيون هو هذا اللي كنا درنا دابا اللي توجور لا. اوكي، دونك هذا مهمه نسوفغارديو ايسي ولا نبدلو ليه لو غونومي، نبدلو ليه السميه ديالو ولا نسجلوه في سميه اخرى الا بغينا اونغيجيستي اون طون كون. دونك عندنا 3 شوا. الا وركنا سيف شارت لاي اوت غيسوفغاردي بهاد السميه ديالو اللي كاينه، غيسوفغاردي هادشي. الا اونغيجيستري اون طون كو يعطينا لو شوا نعطيوها سميه اخرى جديده. الا هنايا غيشد لو ميم جرافيك غونومي مي غيقول لنا نعطيو ان نون جديد لهاد لو جرافيك هادي. اوكي، طريقه شيء اخر دونك هنا حنا قبيله كنا تنزوميو باش نديرو بلان ايكرون. هاد le plein écran en haut c'est toute la fenêtre. Ok, chacun des 3 هاد graphiques لتحت عنده agrandir le graphique. donc le graphique اللي تنشوفو كنا في هذا هنا هو الكبير. دونك الاخر هنا اللي درناه غيدير كله، و جينا لهذا اللي هنايا غيدير ليه كله كومسا. اوكي، دونك هذه طريقه اخرى ما هضرناش عليها قبيله. دونك كيما قلت كاين بزاف د الحوايج ما يمكنش نشوفوا كل شيء في هاد نص ساعه ولا هاد 45 مينوت اللي ديال هاد الفيديو هادي. دونك نتمنى هاد الفيديو كانت عطات فكره للمبتدئين وللناس اللي باغي يبداو في الاناليز تكنيك يستعملوا الجرافيك. هذه نبدا يعني مفسره سهله يعني للمبتدئين، كتطلب تجربه الانسان يجرب باش يتعلم خصو يبراتيكي هادشي بليزيور فوا بليزيور جور بليزيور سومان باش يميتريزي هاد لوتي. هذا مهم بزاف باش الاناليز تكنيك يدار دائما بطريقه صحيحه. دونك نتمنى تكون هذه افاده للاخوان المبتدئين. ميرسي بور فوار هاد الفيديو هادي، ميرسي بور انكوراجي هاد لا شين. اللي هما متابونين ميرسي بوكو، اللي مازال ما تابوناوش ابونيفو سي جو فوز انفيت ا لو فير. سي لوكازيون باش ان شاء الله تعمل فائده ويكون الفائده يعني كما قلت تعم وتكون الافاده عامه ان شاء الله. Prenez soin de vous, Ramadan Karim encore, et bon trade Inch'Allah. Salam alaikum.